عشبة المارشميلو علاج طبيعي مذهل. أظهر مزيج عشبة المارشميلو والعسل فعالية عالية في تهدئة التهاب الحلق، ونتائج ملموسة خلال أول 5 دقائق. يمكن تناوله كشاي دافئ أو استخدامه بخاخاً للحلق. موجودة في أي هيرب، أعشاب وكبسولات. استخدم كود الخصم، الرابط بالوصف والتعليقات. اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد.